مرحبا فيكن حبايب قلبي، كيفكن؟ اشتقتولي؟ أنا كتير اشتقت لكن. وصفة اليوم وصفة حلو كتير طيبة، بس هي مش العوامات ولا لقمة القاضي. وصفتنا لليوم الكبار والصغار بيحبوها، بس أنا اليوم قدمتها بطريقة تشكيل مميزة. إن شاء الله رح أقدمها بطريقة سهلة ومبسطة، والكل رح تنجح معه من أول مرة. لو بتكونوا أول مرة عم تعملوها رح تنجح معكن 100%. لو حبيتوا فكرة الفيديو لليوم حطوا لايك للفيديو واشتركوا بالزر الأحمر يلي بأسفل الفيديو، ويلا تنبلش. بداية تأعمل العجينة بدي كوب من الحليب الدافي، بحط عليهم قدر ملعقة طعام ونصف من السكر الحبيبات، وقدر ملعقة طعام ممسوحة من الخميرة الفورية. بحركهم مع بعضهم. بدي اتأكد اذا الخميرة تشتغل ولا لا. ما في ثواني وبتتشكل عندي هيك هيدي الرغوة. بتأكد انه الامور عندي تمام والخميرة عم تشتغل مزبوط. بكمل العجينة، بحط عليها بيضة وحدة، وبحط عليها تقريبا ملعقة وسط من سكر الفانيليا. هذا سكر الفانيليا انا عملته على ايدي بالبيت. جايبة فانيليا طبيعية وطحنته بالمطحنة او بالفرامة مع كباية سكر، طعمتها أطيب من الجاهز. هلأ بحط عليهم قدر كوبين ونصف من الدقيق أو طحين القمح. طبعا أحبائي الطحين لازم يكون منخول. حطيت كبايتين ونص من الطحين. بحط عليهم ملعقة طعام ممسوحة من البيكنج باودر، وقدر نصف ملعقة صغيرة من الملح. رشة الملح هيدي كتير ضرورية، ما تستغنوا عنها. هلأ ببلش أعجن. طبعا شايفين العجينة كيف بتلزق؟ ما تشدوها بالطحين أبدا. بهيدي المرحلة أنا رح أحط عليها 50 جرام من الزبدة. نقوا نوعية زبدة تكون طيبة، بتفرق معكم الطعم 180 درجة. دايما الزبدة أنا بالدونات بحب حطها آخر شي. أولا بتساعدني بالعجين، بتلم معي العجينة بسهولة، بتبطل تلزق على إيدي، والنكهة بتكون واضحة أكتر. نكهة الزبدة الطيبة بتكون مبينة أكتر. شايفين كيف العجينة بطلت تلزق مثل الأول، بس بعدها طرية، بعدها بتلزق شوي. ما تشدوها بالطحين أبدا. خلص أنا هيك بلم العجينة بهذا الشكل وبغطيها وبتركها شي ساعة زمان تا تختمر. بهيدي الأثناء أنا رح أعمل الجليس أو الآيسينج شوجر. للآيسينج شوجر بدي تقريبا كوب من السكر البودرة. بنصحكن إذا ما عندكن مطحنة منيحة جيبوا سكر البودرة جاهز. بحط عليهم قدر ملعقة طعام من الزبدة تكون بحرارة الغرفة، وملعقتين طعام من الحليب السائل. طبعا هي بتعوز 3 ملاعق، بس أنا شوي شوي بالسوائل تا ما تفلت الأمور من إيدي. حطيت أول شي ملعقتين لأني حاطة زبدة. بخاف إنه يصير عندي مرق زيادة عن اللزوم. شفت إنه لا لسه بده ملعقة، حطيت. لكن صاروا عندي 3 ملاعق طعام من الحليب السائل. والعجينة عنا اختمرت. شو بحكي لكم، أنا هيدي الحركة بالعجينة كتير بحبها. بنطر العجينة مناطرة تتختمر تا أعمل فيها هيدا البوكس. فالعجينة عنا هشة وطرية، ما بحكي لكم قد ايه. الهشاشة اخدتها من نوعين التخمير يلي نحن حاطينه، البيكنج باودر والخميرة الفورية. طبعا بجرب افردها للعجينة هيك على لوحة خشب، بس ما بدي رققها كتير. بدي السماكة تاعولها تكون تقريبا سنتي أو سنتي ونص، هالقد يعني. هيك بيكون كتير منيح. ما تخلوها لا أسمك من هيك ولا أرفع من هيك. هلا بأي شي عندكن اياه بالمطبخ دوروا بتلاقوا مليون شي ممكن انتو تشكلوا فيه. أنا عندي هي تبع الكيس الحلواني. شكلت، شايفين هونيك المحلات الفاضيين؟ شكلت بهديك القولانية القزاز، حسيتها صغيرة ففضلت اني ضلني على هذا القياس. حبيت قياسه كتير. بيطلع عندي هيك ميني دونات، بتطلع كأنها لقمة بالتم، لقمة على القد. والعجين اللي بفضل عندي بلمهم برجع بعجنهم وبشكلهم بنفس الطريقة. ما شاء الله عملت كمية ما بحكي لكم، كمية جدا وفيرة. بس هني هالكبيتين ونص من طحين. هلأ هون الغاز بدي اياه يكون خفيف.
ضروري جدا موضوع الغاز بهيدي الوصفة. يعني ممكن تفشل معكم الوصفة إذا ما راعيتوا موضوع الغاز. ضروري تكون النار حامي والغاز واطي. يعني أنا حطيت المقلية على النار، بس سخنت، خففت النار، حطيت كم حبة من الدونات قليل، شايفين؟ يعني 6-7 حبات. شوف أنا حرارة الزيت منيحة مناسبة. هيدي الطريقة للناس اللي ما عندهم ترمومتر أو اللي ما عندهم ميزان الحرارة. فبفضل على طول فرجيكم الطرق يلي ما بدها تكاليف. الناس اللي ما عندها ميزان حرارة، حطوا أول شي كم حبة مثل ما أنا عم بعمل، بس توصلوا للون اللي بيعجبكم، ساعتها بيصير فيكم تكتروا بالمقلية. ساعتها عبوها للمقلية دونات، حتطلع معكم كلياتها بنفس اللون. بس إذا حرارة الزيت ما كانت منيحة، حتطلع معكم شي غامق، شي فاتح، شي جهته بيضة، جهته مستوية زيادة عن اللزوم. فهيك إن شاء الله تكون وصلت المعلومة. هلأ بدي أول نكهة أعملها بس بالسكر الحبيبات. هن وسخنين مباشرة بحطهم بكباية أو كاسة فيها شوي من السكر وبطلعهم. وبنفس الوقت بكون أنا عم كمل قلي. شايفين أنا بلشت كتر بالمقلية لأنه خلص سيطرت على حرارة الزيت. والناس يلي عندهم ترمومتر، حطوا الحرارة على 160 ماكسيموم 165، ما يكون أكتر من هيك، وإلا حتستوي دغري وقلبه من جوا حيكون عجين. شايفين ما شاء الله هاللون الحلو؟ أنا هيك بحبه أشقر، ما بحبه يكون كتير غامق. هلا هون أنا بلشت قوي قلبي وكتر بقلب المقلية، لأنه خلص أنا متأكدة الكل رح يستووا مع بعضهم بنفس درجة اللون، نفس درجة الشقار يلي أنا بدي إياه. شوفوا شكلهم ما أحلاه. وعلى فكرة الشغل فيه كتير مسلي، والولاد كتير حبوا، طار عقلهم فيه. طعمته كانت جدا هشة، ما أحلى شكله بالمقلية، كأنكم عم بتقلوا مارشميلو. طبعا أحبائي فيكن تعملوا هيدي العجينة هي نفسها بشكل الدونات التقليدي، أو تعملوا هيك بكباية إذا ما عندكم قواطع، بكباية، وبعدين تفرغوا قلبها من النص. والناس اللي حابة تعرف كيف الدونات المحشية بتنعمل، اكتبوا لي تحت بالكومنتات. إذا شفت في نسبة كتير كبيرة طالبين الدونات المحشية، حطوا لايك على الكومنت يلي بده الدونات المحشية تأعرف، وإن شاء الله بنزل لكم إياه بأقرب وقت. ما فيها ليلى ما تدوق، ضروري بنص الأكل لازم دوق وأعرف النتيجة. ما شاء الله عن جد. قبل ما أحط عليها أي نكهة شوكولا أسود أو شوكولا أبيض أو سكر، هي العجينة بحد ذاتها طيبة تتاكل هيك. صراحة ما أخذوا وقت أبدا، قليتهم دغري مباشرة كله ورا بعضه. يعني كنت أقطع على جنب وأقلي، أقطع وأقلي. هون الجليس أو الايسينج شوجر عندي بحركه قبل ما احط فيه الدونات. هون مش مشكلة ابدا اذا الدونات كان فتر معي كتير او شوي برد، مش مشكلة. بس يلي على نكهة السكر الحبيبات ضروري يكون الدونات بعده سخن تيلقط عليه السكر، والا مش حيلقط ابدا. هيدي تاني نكهة، نكهة الجليس. كله كان طيب صراحة. انا بالنسبة لإلي كله كان طيب، بس اكتر نكهة انا بحبها هي نكهة الشوكولا. فنفس الجليس اللي عندي اياه انا رح احط عليه قدر ملعقة طعام وحدة من الكاكاو البودرة. شايفين مكتوب تحت طبيعي غير محلى؟ هيدا الكاكاو مر، طعمته كتير طيبة. جيبوا اي ماركة انتو بتوثقوا فيها وبتحبوا طعمتها. وهيدي الطريقة كتير بتنفع على الناس يلي ما بدهم يشتروا مثلا شوكولا جاهز أو شوكولا سائل جاهزة. فعادي أي سكر عندكم بالبيت وحليب سائل وملعقة من الكاكاو بتحلوا الأزمة، وبتاخدوا أطيب تغطية لدونات. أساسا المحلات بيستعملوا هيدي الطرق، بس الناس اللي بتحب فيكن تجيبوا كمان النوتيلا، تسخنوها بميكرويف أو بحمام مائي وتغمسوا فيها حبة الدونات وتطلعوها، كمان حتكون كتير طيبة. مين ما بيحب النوتيلا؟ بس على طول أنا بعطيكم طرق يلي منه قادر يجيب فيهن يعملوها بالبيت بمكونات متوفرة بكل بيت. لكن هون أنا صار عندي 3 نكهات.
نكهة السكر الحبيبات، ونكهة الايسينج شوجر او الجليس، ونكهة الشوكولا. كله كان طيب. والأحلى من هيدا كله إنه كل وحدة منا عبارة عن لقمة. شايفين حجمها شو صغير؟ يعني الناس اللي بتحب تاكل دونات وبتحب تشكل، بدل ما تاكلوا قطعة كبيرة تاكلوا نصها وتحطوها على جنب، ترجع تاكلوا نص من قطعة تانية، تكونوا أكلتوا نص نص من كل شي. هون لا، كلوا من كل شي، هي أساسها عبارة عن لقمة. شوفوا العجينة شو هشة، وشو بحكي لكم، مش شربانة زيت أبداً. وعاملة طبقة من فوق هيك، طبقة مقرمشة خفيفة، ومن جوا العجينة طرية وهشة. بنصحكم جربوا هيدا الجليس على شوكولا، حتحبوه كتير. وفيكن على فكرة تدهنوه بالكريب، إذا عملتوا شي نهار كريب فيكن تدهنوه فيه، إذا ما بدكن تجيبوا شوكولا من السوق. حيكون طعمته حيعجب ولادكم وتعجب عائلتكم، بأكد لكم. وهون حيخلص الفيديو تبع لليوم. بآخر الفيديو بقولكم إني بحبكم كتير. باي.